السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم مشاهدينا الكرام، وحلقه جديدة من برنامج شاي وكذب. وموضوعنا اليوم عن التحالف الكردستاني، يرجعون لو ما يرجعون؟ وارحب بضيوفي بطاله اللبن. ايش لابسين؟ جاي امتحان كليه. المحللين السياسيين الاستاذ جاسم جسمان، اهلا بك استاذ جاسم، وايضا ارحب بالاستاذ ازاد اسبرين. اسبرين شنو استاذ؟ بابا اسمه هندرين. ها، ابوك اسمه هندرين؟ نعم. إيه، ليش صيح؟ يعني قلنا غلط، ليش صيح؟ يلا، السؤال لك استاذ ازاد هندرين. استاذ ازاد، هل سيعود التحالف الكردستاني الى مجلس النواب العراقي؟ ما يرجعون، يعني ما يرجعون، ما يرجعون. إيه، ليش ثلاثة ما يرجعون؟ طلاق هو؟ هي مرة واحدة، قول ما يرجعون وفضها. خلاص، هي مرة واحدة، ما يرجعون وفضها. وشنو ما يرجعون؟ ليش ما يرجعون لبغداد عودك؟ البك ما يجي عندكم مثلا؟ اقول لك، انت ايش حكاك؟ انت شنو، مذيع احتياط؟ شفتني مصاب وتريد تنزل مكاني؟ بابا ما يصير، ما يصير، انا هنا، أنا مذيع، انا اللي احكي. انا اسف. كمل استاذ ازاد. استاذ، احنا صعب رجوعنا الى المنطقة الخضراء. تعالوا لعبوا يمنا مدينة الالعاب. انا ايش قلت لك؟ غثني. انا ايش قلت لك؟ خلص خلص، انا بعد ما اقبل. يغثون. لا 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 لا، هاك هاي هويتي وهاك هاي السترة والتقدم من مكان، انا مبطل. لا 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 استاذ. انا مبطل. استاذ، انا هاك اسف. هاي الهوية عندك وروح اخذ الراتب، يلا. يلا. الراتب؟ امشي يلا. الراتب. يلا روح، تعال اقعد، وين صدقت انت؟ بابا ما يصير. استاذ، انا ما آسف. يصير ابني. انا اسف. انا هنا انا. استاذ، جاي يغثني. شنو يغثك؟ انا هنا أنا مذيع وانا اللي ادير الحوار. أنا آسف، مو بكيفكم ما هو. أكررها، ما أكررها زين؟ بعد. لا حد يحكي، لا حد يحكي. اي، ضحكوا ضحكوا ضحكوا. اسف اسف. ضحكوا يا بطاطة اللبن، جاي من الالبان، ضحكوا. أستاذ. لا تحكي الا اسالك، يلا، مو بكيفك هو. ما يصير بابا، ما يصير، هذا برنامج وناس جاي يشوفني، مو كل واحد يجي يحكي بكيفه. يتعبوني. شنو يتعبك؟ انت شاريك شاريك بيتعبك؟ يلا، السؤال لك: الاكراد ما يقبلون يرجعون المجلس النواب العراقي بسبب اقتحام المتظاهرين. وانا شكو؟ شنو انت شكو؟ بابا اعطيني رايك. استاذ، شلون انطيك ريقي؟ يعني انا بعد شبلع اذا انطيك ريقي؟ يا ابلع ريقك وانطيني رايك. ها، ابلع ريقي. استاذ، هم يرجعون. ايه. لازم يرجعون، تدري ليش؟ لان اكو ظروف عندهم. هاي يحكوا على اخوالكم، مال احنا ما نرجع ما شنو. استاذ، هم استغلوا الوضع، شافوا الوضع مخربط وما شنو هذا، وقال لك احنا ما نرجع، خلينا نستغل الوضع، خلينا نضبط على الولد. هذا كذب. وين الكذب؟ مو هنا استاذ. هذا جاسم، هذا واحد كذاب. احنا ما نرجع لان احنا نريد ضمانات على مود اللي صار ما يتكرر وما يصير بعد. خاب، احنا مو دزينا لكم وفد من عندنا؟ دزينا لكم وفد ومحترم، وقلنا لكم يابا انتم جزء من عندنا، واحنا وياكم واحد يكمل الثاني، وكل هاي الامور، وقلنا كل شيء طاح اللي بيناتنا، واحنا اخوان واحنا ما بيناتنا شيء، وشحاطتكم اللي عندنا بالحفظ والصون، يعني احنا ما خلينا شيء. ها، شنو هاي؟ انت شلون تدخل موازي البرنامج؟ لا تعطيني، ما يصير بابا، ما يصير. استاذ، انا من انفعل يصير عندي هبوط بالسكر استاذ. اه، عندك سكر؟ انت ما عندك شاي. اعطيني شوي شوي بس. استاذ، لعد انا حصتي وين؟ حصتي، هاي حصتك، يلا اكل اكل. استاذ، هاي شنو؟ احنا حصتنا 17%. بالموز. 17%، 17% حصتكم؟ نعم استاذ. ها، اوقف اوقف. لا. لا لا. يلا. هاي شنو هاي؟ يلا. چا استاذ، ايش بقى لنا؟ اقول لك طلعت هاي 12%، اسكت لا يطالبنا بال5% بعد. اعطيت اياها كلها استاذ، احنا ايش ناكل؟ لا تخاف لا تخاف، انا جايب جزر. الف رحمه رحمه. استاذ ازاد، لا لا لا. تم، تك، تك، تم. شنو؟ تك، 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 تك. برنامج بابا، شنو؟ آسف، آسف. جزر، ها جزر، مو مايكروفون، جزر. استاذ ازاد، رئيس حكومة اقليم كردستان نيجرفان بارزاني قال احنا مستحيل ننقطع عن العراق، احنا جزء من العراق، ما ممكن ننقطع عن العملية السياسية. هذا كلام مضبوط. يعني راح يرجعون؟ استاذ، ما يرجعون. ادري شاتم شنو كل واحد عوض، اسف اسف، ادري شاتم شنو كل واحد يجرب كيفه. بابا ما يصير هالشكل، يعني حكومتكم تحكي شكل وانتم تحكون شكل، ما يصير. استاذ، انا اقول هم يرجعون، ليش؟ لان من بعد هذا القرار الجديد مال هذا القرض. إيه. القرض اللي راح تنطيه الدولة والعراق يسدد. إيه. ها؟ يرجعون، ليش؟ لان هم لهم حصة 17%. ما اقول لك هاي لفت شنو؟ والولد. يطلع لهم كم مليار. هاي لفه تكه. لفه تكه وجاي بس لفه واحدة تكه، والله تكه ناقصه من عندك، والله خليني اشوفها. استاذ اخذ التكه على عينه. هاي شنو استاذ؟ احنا ناخذ 17% حصتنا من القرض. خبرني ترجعون وغصبا. ما يرجعون. خايب يرجعون. اقول لك ما يرجعون، يعني ما يرجعون. يرجعون. احترم نفسك، ما يرجعون. يرجعون. stop، ما جايب بيبسي؟ لا. كملوا. يرجعون. ما يرجعون. ولك يعني ما انا يرجعون. جاي اقول لك هو انت يرجعون. مو بكيفك، جاي اقول لك ما يرجعون. خايب يرجعون. ما يرجعون يعني ما يرجعون.